بيت الكل بحلقة ثورجية مع عادل كرم، الجمعة بعد الأخبار مباشرة على ال MTV.